السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملګرو ډېر ملګرو ته چې قارشي و تلاوت په غاړه وکړه بالکل تلاوت ته کومه خجي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا